السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير دو سيمستر 3. دونك بالنسبة للفيديو ديال اليوم، لا بارتي ديال اليوم ان شاء الله غنشرح لكم لو ملتيبليكاتور دو كريدي. دونك غتكون آخر بارتي بالنسبة للشابتر ديال لا كرياسيون مونيتير. دونك ملتيبليكاتور دو كريدي ديجا شرحت لكم لو ديفيزور دو كريدي. اليوم ان شاء الله نديرو ملتيبليكاتور دو كريدي ونشوفو كيفاش كنحسبو ملتيبليكاتور دو كريدي. دونك c'est quoi le multiplicateur de crédit? Le multiplicateur de crédit ou là aussi c'est le multiplicateur monétaire. Qui des profs qui c'est multiplicateur monétaire بحال multiplicateur de crédit بحال le multiplicateur monétaire. Donc le multiplicateur de crédit mesure le degré de la création monétaire des banques. هو كيقيس لنا الدرجة ديال la création monétaire de banque. يعني بواحد درهم ديال كريدي اوكترويي باغ اون بون، شحال ديال لا كرياسيون مونيتير كتكون، شحال ديال لا كرياسيون مونيتير ممكن يدير هاد الدرهم ديال الكريدي. دونك le multiplicateur de crédit mesure le degré de la création monétaire des banques, c'est-à-dire le total de crédit accordé par les banques. كيما نعرفوا مثلا le total de crédit accordé par une banque كنشوفوا هاد le multiplicateur de crédit. دونك هنا ناخذ اكزامبل باش نشرح لكم multiplicateur de crédit مزيان وتفهموا. Donc on suppose un système bancaire comme suit. عندنا réserve excédentaire كيساوي 100. B هو لو طو دو بريفيرونس دي بيي واللي كيتسمى لو طو دو فويت دو بيي، ربيتها هو لو طو دو فويت دو بيي اون بيي. جي لو ريزيرف اوبليغاتوار غنعتبرو 10%، هاد بي هو 50%، يعني ان 50% ديال لا ماس مونيتير كتمشي sous forme de billets, كتمشي فويت sous forme de billets. Les crédits sont distribués à hauteur de réserve excédentaire، يعني ان هاد لي بنك كيعطيو لي كريدي على حساب الريزيرف اكسيدونتير، يعني على حساب داك الريزيرف اكسيدونتير. الا كان عندهم واحد الريزيرف اكسيدونتير ديال 10 غادي يعطيو كريدي ديال 10. دونك هنا عندهم ريزيرف اكسيدونتير 100، دونك في الاول غيعطيو كريدي ديال 100. دونك نديرو دابا واحد الطابلو. Le processus de la création monétaire par le système bancaire se présente sur différentes vagues crédit. Donc نبداو بالحل الاولى. دونك قلنا ريزيرف اكسيدونتير في الاول هو 100، نوفو كريدي 100، حيت قلنا شنو؟ حيت قلنا ان هاد لا بنك لي كريدي سون ديستريبيي ا اوتور دي ريزيرف اكسيدونتير. هو ريزيرف اكسيدونتير في الاول 100 عطاوها لينا هي. دونك شحال ديال الكريدي غادي يعطيو؟ في الاول غيعطيو 100. البي قلنا البي كيمثل 50%، هو 50%. دونك 50% غنشدو 100 نضربوها في 50، دونك 50% تعطينا 50. دونك داكشي اللي كيبقى كيمشي ديبو افي، يعني نوفو ديبو. دونك هاد 50 ديال الكريدي 50% ديالها مشات دي بي فويت دو بي 50، شحال بقى 50 نوفو. دونك الريزيرف اوبليغاتوار قلنا ان الريزيرف اوبليغاتوار كيمثل 10%. الريزيرف اوبليغاتوار راه كيمثل 10%، حيت الريزيرف اوبليغاتوار كيفاش كيتحسب؟ دونك ديبو افي نضربوها في 10%. دونك يعني هو نوفو ديبو 50 ضربنا في 10% تعطينا ريزيرف اوبليغاتوار 5. دونك هاد لا بنك بقى عنده واحد ديبو ديال 50. ها هو هاد 50 راه هاد ديبو هادي هي اللي غادي يعطي بها دي كريدي اخرين. داكوغ؟ دونك يعني الا شدينا 50 نقصنا منها 5 ديال الريزيرف اوبليغاتوار غتبقى لنا 45. ها هما دابا هاد راه دي فويت دو بي مشاو خرجوهم، بقى ديبو فيه 50. دونك 50 داكوغ، 50 عندنا ناخدو منها 5. ولا هاد الريزيرف اكسيدونتير نخدمو نيت بالريزيرف اكسيدونتير. الريزيرف اكسيدونتير كان فيه 100 مشات 50 سو فورم دو بي، شحال بقى في الريزيرف اكسيدونتير ديال لا بنك؟ بقى فيه 50. نحيدو منو ريزيرف اوبليغاتوار، شحال بقى في الريزيرف اكسيدونتير؟ بقى فيه 45. دونك عيطيو دي كريدي ديال 45. ها هما لي كريدي فون لي ديبو. دونك لي بيي دا ميم شوز، ديما لو طو دو بيي هو 50%، يعني غناخدو 45 غنضربوها في 50%، عندنا 22.5.
دونك ديبو افي نوفو ديبو هو كريدي 45 حيدنا منهم فوي دو بي 22.5. شحال بقات؟ بقات 22.5. دونك دابا نحسبوا الريزيرف اوبليغاتوار. ديما الريزيرف اوبليغاتوار لو طو ديالو 10%. دونك غناخدو هاد نوفو ديبو غنضربوه في 10%، عطاتينا 2.25. داكوغ. غناخدو هاد ديبو، هاد نوفو ديبو غنقصو منو هاد 2.25 حيت تحيدات، حيت ريزيرف ماشي يقيس على بنك. دونك شحال بقى عنده في الريزيرف اكسيدونتير؟ 20.25. يعني يعطي كريدي على حساب الريزيرف اكسيدونتير 20.25. داكوغ. دونك البيي 50% ديال الكريدي تيمشي لي فوي دي بيي، يعني نضربوه ب 50 يعني 10.125. شحال بقى ديال نوفو ديال ديبو؟ تنضربو ديبو افي هو النص، يعني كريدي 20.25 نص مشى سو فورم دو فويت دو بيي. شحال بقات؟ بقات 10.125. دونك الريزيرف اوبليغاتوار ديما كنضربو نوفو ديبو في 10%، تخرج ليا 1.0125. دونك هادي نقصو من هادي نوفو ديبو كيمثل الريزيرف. داكوغ. حيدنا منو ريزيرف اوبليغاتير ديال 1.0125. شحال يبقى لهم في الريزيرف اكسيدونتير؟ 2.1125. دونك عيطو كريدي على حساب الريزيرف اكسيدونتير اللي عندهم 11.25. دونك البيي 50% ديال هادي، دونك هي 4.5562. نوفو ديبو داكشي اللي بقى من هادي. دونك الا حيدنا منو هاد البيي غتبقى لنا نيت 4.5625. الريزيرف اوبليغاتوار غنضربو هادي في 10% غتعطينا 0.455625. دونك غنبقاو هكا، يعني كل مره غنشدو هاد النيفو نوفو ديبو اللي عندنا نقصو منو الريزيرف اوبليغاتوار باش يعطينا الريزيرف اكسيدونتير، ولا بوك يعطي دي كريدي على حساب الريزيرف اكسيدونتير اللي عنده. وهداك الكريدي 50% كيمشي بيي و50% نوفو ديبو و10% ديال نوفو ديبو ريزيرف اوبليغاتوار. من بعد هذاك الريزيرف اوبليغاتوار نقصوه من نيفو ديبو نكملو بحال هكا اكسيتيرا. ابقاو لا بنك يخدم بحال هكا حتى يولي الريزيرف اكسيدونتير ديالو ايكال زيرو، يعني لا بنك غيبقى يعطي دي كريدي سيبليمونتير حتى الوقت اللي كيكون الريزيرف اكسيدونتير ديالو ايكال زيرو كيحبس. دونك ابقى نجمعو في هذا الشيء ونجمعو هذا ونجمعو هذا. كيفاش دابا كنعرف هذا؟ هذا كيمثل لا سوم دي كريدي اوكترويي باغ لا بنك. دونك هاد لا سوم ديال الكريدي اوكترويي باغ لا بنك ولا توتال دي كريدي كيساوي واحد الملتيبليكاتور كا في الريزيرف اكسيدونتير باش نجبدو هاد المونطون هذا. دونك كا هو الملتيبليكاتور دو كريدي. كا شنو كيساوي؟ هو واحد على بي زائد جي واحد ناقص بي. دونك إلا جينا حسبنا كا ملتيبليكاتور دو كريدي، دونك هنا غيكون عندنا 50% 0.5 زائد 0.1 واحد ناقص 0.5. دونك غيخرج ليا 1.81. دونك ممكن انني نحسب لا سوم دو كريدي اوكترويي باغ لا بنك. دونك قلنا كا هو 1.81 غنضربو الريزيرف اكسيدونتير الاول انيسيال عطاتيني 181 تقريبا 100. كاين شي ارقام راه فاصله، دونك تقريبا يعطينا 181 درهم. هذا هو توتال دي كريدي اوكترويي. دونك توتال de crédit octroyé. Donc total de crédit octroyé par le système bancaire كيفاش كيساوي الريزيرف اكسيدونتير ولا نوفو كريدي فوق. نقدروا نديروا بحال هذا توتال دو كريدي هو كا في الكريدي زيرو، الكريدي الاول اللي هو 100 درهم. دونك هذه صحيحه. داكوغ. المهم هنايا 50% ديال هذا كيمشي سو فورم دو بيي يعني 90.5 و 90.5 كيمشي هنا. الريزيرف اكس اوبليغاتوار هو 10% يعني 9.05. هكا كنحسبوا الطابلو. دونك كنحسبوا هذا هو الاول وهادو راه 50%. دونك هنا هي العلاقه. دونك كما قلت لكم العلاقه ديال الكا
le multiplicateur de crédit هي هادي هو واحد على B زائد G. B هو l'auto de préférence du billet زائد G réserve obligatoire, l'auto de réserve obligatoire, coefficient de réserve obligatoire ناقص B. ولكن علاقة أخرى أن le multiplicateur de crédit هو la masse monétaire على la base monétaire. هذه علاقة ممكن نخدموا بها. داكوغ. وكاين علاقة أخرى أن K هو واحد سي صغيرة زائد واحد على سي زائد جي. دونك هاد جي هو الريزيرف اوبليغاتوار. هاد سي هادي راه قليل فاش كنخدمو بها غير على حسب المعطيات اللي عطاونا. سي شنو كتساوي؟ سي هاد سي صغيرة هو البيي على ديبو افي، يعني هي لا بار ديال لي بيي من ديبو افي. لا بار دو بيي من ديبو افي، بار دو بيي من ديبو افي. دونك هنا عندنا دابا ليسونسيال ها هي العلاقه باش كتحسب لو ملتيبليكاتور مونيتير ولا لو ملتيبليكاتور دو كريدي. هما العلاقات ولا سوم دي كريدي اوكترويي هو هذا كا في الريزيرف اوبليغاتوار ولا كا في الكريدي انيسيال. مثلا اكزومبل قال لك بحال هكا، مثلا une banque accorde un crédit de مثلا 1000 dirhams, sachant que مثلا K multiplicateur de crédit qui s'appelle juge. Calculer le montant des crédits, total des crédits octroyés par cette banque. يعني total de crédit نشدو K نضربوها 1000 عطاتينا 2000. يعني واحد الكريدي ديال 1000 هاد لا بنك يقدر يعطي دي كريدي ديال 2000 ولا يقدر يكريي 2000 ديال درهم. دونك هاد التوتال دو كريدي راه هو لا سوم ديال لا موني كريي. داكوغ. هاد التوتال دو كريدي يعني هاد لا بنك بهاد الريزيرف اكسيدونتير اللي عنده بهاد 100 نوفو كريدي اللي كيعطي يقدر انه يعطي واحد التوتال ديال الكريدي ديال 181. يعني يقدر يكريي 181 درهم ديال لا موني. دونك باش تفهموا مزيان شنو الفرق بين la notion de multiplicateur de crédit. Le multiplicateur de crédit signifie que les banques collectent des dépôts, constituent une réserve obligatoire et prêtent entièrement et automatiquement le reliquat. Donc, nous نتكلموا على la notion du multiplicateur de crédit. باش تفهموا مزيان الفرق بين الملتيبليكاتور والديفيزور. دونك signifie كيعني que les banques de deuxième second rang collectent les dépôts. حنا عارفين انهم كيجمعوا لي ديبو. داكوغ. من بعد constituer une réserve obligatoire qui constitue la réserve obligatoire et prête entièrement et automatiquement le reliquat. Le reliquat يعني الباقي. reliquat اللي كيمثل الريزيرف اكسيدونتير. دونك لو بروسيسوس ديال الملتيبليكاتور دو كريدي كيعني بان لي بنك كيجمعوا لي ديبو من بعد كيكونستيتيو واحد الريزيرف اوبليغاتوار من هاد لي ديبو على حساب لو كوفيسيون ولا لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار ابليكي بار لا بنك سنترال. دونك من بعد هذاك لو روليكا يعني داك الباقي لو روليكا اللي هو لو ريزيرف اكسيدونتير كيسلفوه les agents non bancaires. Donc هذا هو le multiplicateur de crédit. Donc يعني أن total de crédit octroyé par la banque هو multiplicateur de crédit في الريزيرف excédentaire. d'accord. هذا total de crédit هو أصلا نفسه هو la somme ديال la monnaie créée. d'accord.
بالنسبة لا نوسيون ديال ديفيزور de crédit. Pour la notion de diviseur, signifie que les banques ne prêtent pas, l'axe ne prête pas les dépôts. Mais qu'est-ce qu'il faut que je mette les dépôts? Mais accorde des prix, et qu'est-ce qu'il faut? Et quand des fuites surviennent, elle cherche des financements pour les compenser. Donc, بالنسبة لهذا le diviseur de crédit كاين بأن les banques ne prêtent pas des dépôts, des prix. Donc, ne prêtent pas les dépôts, mais accordent des prix. يعني ما كيسلفوش les dépôts, ما كيسلفوش من les dépôts ديالهم, mais accordent des prix, mais كيسلفوا des prix quand des fuites surviennent et cherchent des financements pour les compenser. يعني من كيسلفوا كيوقع لهم دي فويت دو بيي, دونك كيقلبوا على لو غوفينونسمون من عند لا بنك سنترال. داك الديفيزور عنده علاقه بالفينونسمون, يعني شحال البوزوان ديال ليكيديتي, شحال محتاج, شحال ديال لا موني سنترال محتاج لا بنك باش يقدر يعطي واحد كريدي سيبليمونتير. المهم هادشي باقي راه نشرحو لكم مزيان في لي زيكزيرسيس. دونك راه سالينا دابا الكور ديال ليكونومي مونيتير بالنسبه لهاد لا بارتي ديال لا كرياسيون مونيتير. دونك ان شاء الله نحاول اننا هاد لي فيديو الجايين نخدم معكم مزيان ديال البراتيك, نخدموا دي زيكزيرسيس, نخدموا شي 4 ولا 5 ديال لي زيكزيرسيس, كل فيديو يكون فيه اكزيرسيس باش تفهموا مزيان البراتيك, اي ابخي نشوفوا لي زيكزامان. دونك جيسبر انكم استفدتوا. او revoir.